مع السلطات باش غاولا نديروا ال brouillage العام الجاي في المدارس، اولا راه جالسين تنتيستيو واحد الالية اللي ملي تدخل القسم تعطيك فين كاين التليفونات. وان شاء الله نطلبوا العام الجاي ما يبقى حتى شي غش في البكالوريا. انا متفق معك سعادة الوزير، يداروا اليات لكشف الغش، متفق معك. هذا من المهم باش المناصب تبقى تحدد الناس اللي هما جابوها عن جداره. وماذا بينا كذلك سعادة الوزير دير اليات لكشف الغش وكشف اللاوعي اللي عند بعض البرلمانيين وبعض الوزراء، لانهم كاينين من بعضهم دون مستوى دراسي مهم. فملي كنقولوا مستوى دراسي مهم كنهضروا على مستوى يعني اجازه، ماستر، دكتوراه. هادو الناس يستحقوا انهم يكونوا برلمانيين ووزراء. اما اللي ما عندهمش حتى شهادة ابتدائية او اللي عنده كاع، نديرو حنا عنده شهادة ابتدائيه، شنو غنتسناو منه غيعطينا؟ شنو من الافكار غيجيب لينا؟ واش من التحليلات غيعطينا؟ شنو غيوصل لينا؟ راه خصنا نبداو، ملي كنبغي نبداو شي مسالة خصنا نبداوها على الكل. هاد كشف هاد الاليات ديال اللي كشف الغش راه خصنا نبداو بها ماشي من غير على التلاميذ ولا اي واحد غادي يشد شي منصب، خصنا نشدو ونديرو معاه بحث من المستوى الدراسي عندك. انت لا غتليق لينا وانت ما غتليقش لينا، السلام عليكم. باش هنا تحدد المناصب الناس اللي عندهم كفاءة، وحتى الانسان اللي في الدراسة ديالهم تما يجتهدوا ويحاولوا انهم يبدعوا باش يوصلوا لهذوك المناصب.